Salam alaikum. Bienvenue dans cette vidéo dans laquelle on va traiter le chapitre de la croissance de l'entreprise dans le cadre de l'économie et organisation administrative de l'entreprise. Alors la première des choses, il faut savoir que les stratégies de croissance هما واحد المجموعة من القرارات اللي الهدف ديالها الأساسي هو l'accroissement de la taille de l'entreprise. Hein? L'entreprise, il va chercher une taille qui va lui permettre de se positionner sur le marché. Donc, l'accroissement de la taille de l'entreprise, l'augmentation par exemple de la rentabilité, la présence sur de nouveaux marchés, développement de partenariats, etc. هاد la croissance هادي كدار من خلال جوج الأنماط أو جوج الأشكال. يا إما مود دو كرواسونس انترن، وهنا لونتربريز كتعتمد على الموارد ديالها الذاتيه في التطور ديالها، وهاد الموارد تقدر تكون بشريه، موارد ماليه، موارد تقنيه الى اخره. اذا بلا ما دير دي زاكيزيسيون افيك دوطخ انتربريز او لا دي regroupements افيك دوطخ انتربريز او لا دي partenariats افيك دوطخ انتربريز. Non, هنا il va essayer de s'accroître tout en se basant sur ses propres ressources humaines, financières et techniques. من بين لي موداليتي ديال هاد لا كرواسونس انترن ممكن نتحدثوا على l'investissement. دونك لا لقيتو في ان دوكيمون كيتحدثوا لكم على l'investissement كي رياليزي انتربريز، هنا ممكن نتكلموا على لا كرواسونس انترن. ممكن تكون لينوفاسيون، يعني التجديد ديال لي برودوي، développement, lancement de nouveaux produits, création des filiales. Mais quand vous voulez création des filiales, ماشي partenariat avec d'autres entreprises. Non, هذيك création des filiales يعني فروع تابعين l'entreprise. بحال كتاugmenter، كترفع من les points de vente ديالها par exemple. Donc هادو ce sont des modalités ديال la croissance interne. Une fois تشوف هادو في الدوكيمون، عرف بان le mode اللي كيتحدثوا ليه هنايا سي لو مود دو كرواسونس انترن. وكاين واحد لو مود اخر اللي هو مود دو كرواسونس اكسترن. هنا لونتربريز كدير دي زاكيزيسيون او دي فيوزيون مع دوطخ انتربريز اترافير دي زاكور دو بارتناريا، يعني كدير شراكات مع دوطخ انتربريز. ما كتعتمدش على الموارد الذاتيه ديالها، وانما كتفتح شراكات مع دوطخ انتربريز، دي بارتناريا او لا لو راشا دونتربريز، او لا كتشري الاسهم ديال بعض الشركات. ومن بين لي موداليتي ديال لا كرواسونس اكسترن ممكن نتحدثوا على الفيوزيون، l'absorption, contrat de partenariat, joint venture, groupement d'intérêt économique, alliance, prise de participation, etc. وهادشي اللي شفناه في الدرس ديال لي زوبسيون استراتيجيك. يعني اون فوا لونتربريز كتفتح شراكات او كدير دي ريغروبمون او دي فيوزيون او ابسوربسيون مع دوطخ انتربريز، هنا كنتحدثوا على لا كرواسونس اكسترن. الوغ انت في الدوكيمون ملي يعطيوك في الامتحان شكل من هاد الاشكال لي موداليتي، يعني فيوزيون، ابسوربسيون، كونترا دو بارتناريا، جوان فونتور، groupement d'intérêt économique, alliance, prise de participation, etc. هنا خاصك تقول لهم بان لونتربريز راه كدير لا كرواسونس externe. Elle va chercher à la croissance externe. Les indicateurs d'abord de la croissance. شنو هو المؤشرات ديال la croissance؟ بالنسبة les indicateurs de la croissance كاين des indicateurs qualitatifs أو مؤشرات كيفية أو مؤشرات نوعية. Par exemple, هنا راني je vais essayer de rectifier. Donc هنا كنحدد لكم هنا لي زانديكاتور كونتيتاتيف، راني غلطت هنايا. لي زانديكاتور كونتيتاتيف يعني غير ملي كنت كندير كطابي هاد لو كور هذا غلطت هنايا. دونك انديكاتور هنايا كونتيتاتيف. ملي كنتكلم على لي زانديكاتور كونتيتاتيف راني كنتحدث على لوغمونطاسيون ديال الشيفر دافير باغ اكزومبل، اي حاجه يعني كي chiffré et mesurable. Par exemple, l'augmentation du chiffre d'affaires, valeur ajoutée, effectif, résultat, etc. يعني أي حاجة كي chiffré ممكن ندخلوها في مؤشرات الكمية، des indicateurs quantitatifs. يعني
قلت لكم غلط هنايا انديكاتور كنقصد لي زانديكاتور كونتيتاتيف هنايا l'augmentation du chiffre d'affaires valeur ajoutée effectif résultat etc. بالنسبه لي زانديكاتور هنا غنكون قلبتها كونتيتاتيف هنا كاليتاتيف. لي زانديكاتور كاليتاتيف يعني المؤشرات الكيفيه او النوعيه، المؤشرات الكميه هي لي زانديكاتور كونتيتاتيف اللي هما اللي قلت لكم augmentation ديال الشيفر دافير valeur ajoutée effectif résultat. وهنايا راني بغيت نكتب انديكاتور كاليتاتيف اللي هما يعني ما كتكونش شيفري، ما كتكونش ميزورابل. باغ اكزومبل l'amélioration de la qualité des produits, l'innovation, recherche et développement, l'investissement, obtention de certificats ISO etc. دونك كما كتلاحظوا معايا هاد المؤشرات هادي ما يمكنش تكون ميزورابل، ما يمكنش تكون شيفري. دونك سو سون دي indicateurs qualitatifs. بالنسبه les autres indicateurs, augmentation du chiffre d'affaires, valeur ajoutée, effectif, résultat, des indicateurs quantitatifs. ندوزو دابا les objectifs de la croissance. شنو هو الاهداف اللي كتبغي تحققها l'entreprise من خلال la croissance؟ دونك بالنسبه les objectifs de la croissance, l'entreprise كتبغي réaliser des économies d'échelle. Il va chercher à atteindre la taille critique. يعني هي ديك لا طاي اللي كتمكنها من يعني كي بيرمي لونتربريز دو سو بوزيسيوني سور لو مارشي. يعني واحد لا طاي كتبغي تقلب على لونتربريز اللي كتعطيها مكانه داخل لو مارشي. وعندنا لا رياليزاسيون دي زيفي دو سينيرجي يعني الكومبليمونتاريتي اونتر لي زونتربريز. لونتربريز كتبحث على نوع من التكامل بينها وبين دوطخ اونتربريز. Donc, هادو هما les objectifs de la croissance. Réalisation des économies d'échelle, atteindre la taille critique et la réalisation des effets de synergie. Les modalités de la croissance externe. نتحدثوا على بعض les modalités de la croissance externe. Par exemple, كنتحدثوا هنا على la fusion. Ou la fusion هو le regroupement ديال deux entreprises ayant la même activité pour donner naissance à une nouvelle société. يعني كيكونوا دوز انتربريز ا اي بي كتنتج عليهم لونتربريز سي، كتكون السميه ديالهم مبدله جديده، سميه جديده. بحال لونتربريز رونو مع نيسان ولات رونو نيسان، يعني ولات سميه جديده. عندنا لابسوربسيون لونتربريز ملي كتابسوربي يعني il rachète tout le capital d'une autre entreprise. يعني كتشري كاع الكابيتال ديال لونتربريز. بحال كتولي لونتربريز ا بلس لونتربريز بي كتولي اونتربريز ا او لونتربريز بي. هنا باغ اكزومبل اورانج ملي شرات لي زاكسيون ديال ميديتيل ما بقاتش كاينه ميديتيل ولات غير اورانج. وعندنا البريز دو بارتيسيباسيون. هنا لونتربريز ملي كتشري اقل من 50% من لو كابيتال ديال اون اوتر اونتربريز. نشوفوا دابا لي ميزور دو لا كرواسونس كيفاش نحسبوها التو دو كرواسونس. التو دو كرواسونس كنشدو فقط لو شيفر دافير ديال السنه اللي جديده وكنقصوا منه الشيفر دافير ديال السنه اللي قبل منها وكنقسموا على السنه القديمه. دونك شيفر دافير ان ديال لاني ان موان شيفر دافير ديال لاني ان موان 1 sur chiffre d'affaires ديال n moins 1 fois 100 وكنحسبوا لو طو دو كرواسونس. والانتربريتاسيون ديالو غتكون كتختلف يعني على حساب لو كا، على حساب لا سيتوياسيون، على حساب الدوكيومون، على حساب لونتربريز. يعني كل انتربريز وعندها الانتربريتاسيون ديالها في لو مود في لو طو دو كرواسونس. حيت شكون انتربريز حققت واحد لو طو دو كرواسونس يعني على حساب لا ديسيزيون استراتيجيك ديالها، على حساب لي ديسيزيون ديالها. Alors voilà pour cette séance, on a essayé en quelque sorte de résumer le chapitre de la croissance de l'entreprise. J'espère que cette vidéo sera utile pour vous, bénéfique pour vous. N'hésitez pas à la partager avec vos amis. اشتركوا في القناة باش توصلوا دائما بالجديد ديالنا. غنخلي لكم لو ريزومي في الديسكريبسيون ان شاء الله. alors كنتمنى لكم التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.